هاي يا حلوين، واهلا بيكم في فيديو جديد. فيديو النهارده هيكون فيديو جديد من سلسله العوده الى الدراسه او الباك تو سكول. النهارده هقول لكم ايه هي محتويات شنطه الجامعه، وازاي اصلا نختار شنطه تكون عمليه ومريحه معانا ايام مرمطه الجامعه والدروس. ايوه، انا عارفه ان الجامعه والدروس ما هي الا مرمطه، زي ما بيقولوا كده، شر لابد منه. ربنا يوفقنا كلنا. خلونا نبدأ الأول باختيار الشنطة نفسها. ازاي نختار شنطة تكون مناسبة لينا وتكون مريحة وعملية معانا في أيام الجامعة وما تكونش متعبة لينا. بلاش نختار شنطة حجمها صغير، وبرضو بلاش نختار شنطة ضخمة وحجمها كبير. يعني ايه؟ يعني نخلينا في الأحجام الوسطية، الأحجام اللي في النص، الأحجام الوسط اللي فعلا نقدر ان احنا نشيل فيها حاجاتنا وتلم احتياجاتنا كلها. ما تكونش كبيرة قوي بحيث ان يبقى فيها مساحة كبيرة قوي مش بنستخدمها، وفي نفس الوقت ما تكونش صغيرة بحيث ان احنا ما نكونش قادرين نحط فيها اي حاجة. اختار كده حجم ووسط. وحاجة عايزاكم تاخدوا بالكم منها، لو انتوا في كلية عملية طبعا حجم الشنطة بتاعتكم هيختلف عن اصحابنا اللي في الكليات الادبية اللي زيي. يعني حتى اللي في كليات عملية هتلاقوا نفسكم في يوم اللي فيه عملي بتاخدوا شنطة اكبر من الشنطة اللي بتاخدوها معاكم لو انتوا مثلا رايحين النهارده يوم نظري بس، مش هيبقى فيه تجارب ولا هيبقى فيه معمل او كده. هتلاقوا نفسكم بتاخدوا شنطه حجمها اصغر وتكون عمليه معاكم، برضو تكون حجمها اصغر بحيث ان انتوا ما بتاخدوش فيها حاجات كتير. فناخد بالنا من الفرق ده. بس زي ما قلت برضو حتى لو انتوا في كليه عمليه ما تاخدوش شنطه كبيره قوي. اختاروا شنطه يكون حجمها مناسب مع الحاجات اللي انتوا هتاخدوها ومع احتياجاتكم في الكليه. اما بقى بالنسبه لانواع الشنط، اول نوع شنط بيكون مريح وعملي وهي الشنطه الباك باج اللي هي بتكون على الظهر. الشنطه دي بتكون مريحه وعمليه جدا ومناسبه، خصوصا لو احنا بنتنقل من مكان للتاني. هتكون على ظهركم، مش هتضايقكم ومش هتحسوا بيها زي ما بتكونوا شايلين شنطه على ايد واحده او كروس او كده. بس النصيحه، حاولوا انتوا بتختاروا شنطه الظهر بتاعتكم ما تختاروش شنطه الدراع بتاعها او الايد بتاعتها رفيعه، لانها هتكون متعبه ليكم. مجرد ما تكونوا حاطين ازازه ميه فيها هتحسوا بتقل كبير على كتفكم وهتتعبكم قوي. حاولوا ان الدراع بتاع الشنطه يكون كده مريح وعملي، ما يكونش رفيع قوي. هوريكم دلوقتي ازاي. انا عندي الشنطه دي، اكيد انتوا شفتوها في مشترياتي لسنه روعه جامعه في فيديو كنت عملته قبل كده، ممكن احطه لكم في الديسكربشن بوكس. الشنطه دي بجد كانت مريحه وعمليه جدا معايا. بصوا الايد بتاعتها مش رفيعه قوي، كانت مريحه قوي بالنسبه لي. وعايزه اقول لكم ان الشنطه دي لو قدامكم بجد ما تكسلوش او ما تفكروش ان انتوا ما تشتروهاش، لانها فعلا عمليه جدا وسوستها كتير، وكانت فعلا متنظمه كل حاجه في مكانها، فما كنتش بقعد الف كتير جواها، خصوصا انها من جوه كمان متنظمه. لو انتوا مش بتحتاجوا ان انتوا تاخدوا كشاكيل كبيره فبجد هتكون عمليه معاكم. كنت بحط فيها كشكول وكتاب والشنطه والازازه وكل الاقلام بتاعتي وكل الحاجات اللي انا اقول لكم باخدها معايا في الجامعه. فبجد كانت عمليه جدا معايا، بس عشان انا احتجت ان انا احط كشاكيل اكبر وكان معايا كتب كده كنت طبعاها فكانت بتبقى اكبر من كده، ما كنتش بعرف احطها فيها، فاضطريت ان انا اشتري شنطه تانية. بس الشنطه دي بجد من الشنط العمليه جدا جدا جدا، خصوصا ان وقت ما كان ظهري بيوجعني كنت بشيل الحاجات دي الايد وبركبها في الحاجات اللي في الجنب دي، كانت بتبقى مريحه قوي. بشيلها كروس او على الكتف كده، كانت بتبقى حلوه ومريحه جدا. في نوع شنط تاني بقى وهو الشنط الجلد، برضو هي باك بس جلد كده. بجد برضو الشنطه دي كانت عمليه جدا معايا ومساحتها حلوه، بتشيل حاجات كتير قوي جواها، وبرضو بتشيل الكتب اللي بتكون كبيره او الكشاكيل الكبيره. وعايزاكم برضو تبصوا على الايد بتاعتها، الايد بتاعتها بجد كانت مريحه جدا جدا جدا. حاولوا حتى لو شنطتكم جلد تختاروا الدراع اللي بيكون بالشكل ده، بيكون عملي قوي ومريح. تاني نوع شنطه بقى هتكون عمليه معاكم وهي التوت باج او التوتي باج على حسب ما انتم ما بتقولوها. زي الشنطه دي كده، انا عايزاكم بس تبصوا قد ايه هي كبيره. هي بتكون كبيره قوي، ودي ميزه التوت باج لانها بتكون فعلا كبيره كده وبتكون واسعه قوي من جوه، بحيث انها تلم كل حاجتكم. حرفيا انا كان ممكن اخد البيت كله في الشنطه دي وكانت هتشيله. فبجد بتبقى عمليه قوي. بس نصيحه ليكم، حاولوا ان انتوا تجيبوا الشنطه التوت باج بتاعتكم تكون بسوسته بحيث انها تكون مقفوله ما تكونش مفتوحه كده. ولو مثلا زي دي مثلا جات لكم مفتوحه كده، ممكن تجيبوا سوسته انتوا وتروحوا لاي ترزي وتخليه يركبها لكم، لانها يعني بتفضل مفتوحه كده ما بتبقاش مريحه، تحسوا ان انتوا حاجاتكم دايما متشافه او كده، وهتضطروا بقى ان انتوا كل حاجه جواها تكون محطوطه في شنطه صغيره. فدي بس مشكله التوت باج، لانها بتكون سايحه على بعضها من جوه. بس
بجد بجد عمليه جدا جدا ومريحه، والايد بتاعتها دي عمليه قوي. خلصنا بقى من اختيار الشنطه، هنيجي دلوقتي لمحتويات الشنطه. اول حاجه مهم ان هي تكون معاكم وهي ازازه الميه. انا عارفه ان ده مش ازازه ميه، بس انا ملقتش ازازه ميه قدامي دلوقتي، وده اللي كنت بشرب فيه ميه، يعني تعبيرا عن ازازه الميه يا جماعه اعتبروه ازازه ميه. اختاروا ازازه ميه يكون حجمها كويس، يعني بحيث ان هي تكون معاكم كده في الشنطه. لازم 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 يكون معاكم ازازه ميه، بحيث حتى لو فضيت وخلصت منكم تقدروا ان انتوا تملوها من اي مكان، ما تضطروش ان انتوا تقعدوا تشتروا كده. وبالمناسبه اشربوا ميه كتير يا جماعه عشان كليتكم ما تعيطش. تاني حاجة مهم ان هي تكون موجودة في شنطتنا وهي المحفظة. حاولوا ان انتوا تختاروا محفظة حجمها صغير، ما يكونش بوك او محفظة حجمها كبير، عشان بس ما تاخدش مساحة كبيرة من الشنطة. انا عايزة اقول لكم ان انا محفظتي دي جزء من محفظة، يعني كانت المحفظة ضخمة فانا اخدت الجزء ده. وخليني اقول لكم اهم حاجتين مهم ان هم يكونوا معاكم في المحفظة بتاعتكم. اول حاجه وهي كارنيه الجامعه، بما اننا يعني بنتكلم عن شنطه الجامعه فما ينفعش نروح الجامعه من غير كارنيه الجامعه بتاعنا او ورقه الترشيح زي ما قلت في الفيديو اللي عملته قبل كده، والبطاقه الشخصيه بتاعتنا. وبالمناسبه انا مش هتكسف ان انا اوريكم البطاقه بتاعتي يا جماعه وصوره البطاقه. بصوا يا جماعه انا صوره بطاقتي عسوله قوي، فانا مش بتكسف منها. المهم ان دول اهم حاجتين يكونوا معانا في المحفظه بتاعتنا. تالت حاجه مهمه ان هي تكون معانا المفاتيح. ما ننساش المفاتيح يا جماعه، عشان انا مره حصل لي موقف نسيت المفاتيح بتاعتي، كنت في الجامعه وراجعه من الجامعه نسيت المفاتيح في البيت. فضلت مستنيه قدام البيت حوالي 3 ساعات لحد ما جه حد فتح لي، لان كلهم كانوا بره البيت. فما تنسوش المفاتيح يا جماعه. ومن الحاجات المهمه ان هي تكون معانا في شنطه الجامعه النوت بوك. مش لازم ناخد النوت بوك الجامبو الكبيره اللي بنكتب فيها كل المواد، هتكون تقيله عليكم ومش هتقدروا تتحركوا بيها، وبجد هتبقى متعبه، هتتعب لكم ظهركم، او في الشنطه اللي انتوا شايلينها هتقل الشنطه جدا. بس ممكن تاخدوا معاكم نوت بوك صغيره زي كده تكتبوا فيها كل الحاجات اللي بتاخدوها، وتروحوا البيت تبيضوا بقى الحاجات دي كلها في الكشكول الجامبو بتاعكم او في الحاجه اللي انتوا بتذاكروا فيها. وكمان خلوا معاكم نوت بوك صغيره زي دي بقى كده يعني للافكار اللي بتيجي في دماغنا واحنا قاعدين في المحاضرات. بيجي في دماغنا افكار كتير قوي تلهينا او تخلينا مش مركزين في المحاضره، نقدر نكتب الافكار دي ونركز بعد كده في المحاضره بتاعتنا. بجد هتكون منقذه ليكم قوي قوي قوي. ومن الحاجات اللي ضروري جدا تكون موجوده في الشنطه بتاعتنا مصحف صغير زي ده، والسبحه بتاعتنا، السبحه الالكترونيه او اي سبحه انتوا بتحبوا تستخدموها، لان بجد في وقت المواصلات هتلاقوا نفسكم زهقانين، فتقدروا ان انتوا تقعدوا وتستغلوا الوقت ده في حاجه مفيده، سواء انكم تسبحوا او تستغفروا او انكم تقروا الورد بتاعكم لو انتوا نسيتوا او مش هتلحقوا تقروه في البيت وهكذا. يعني تقدروا تقروه وانتوا في المواصلات، بجد هتكون حاجه كويسه جدا. كمان مهم قوي يكون معانا المناديل بتاعتنا. مش لازم ناخد باكت كبيره زي دي، ممكن ناخد الباكت الصغيره او الكيس الصغير، بس لازم يكون معانا مناديل طول الوقت لان هتحتاجوها بشكل كبير قوي. كمان مهم قوي نخلي معانا مرايه. المرايه دي زي ما انتوا شايفين هي جديده كده، بس انتوا ممكن تقدروا تجيبوا مرايه حجمها اصغر من كده لو انتوا شنطتكم صغيره مثلا، او لو مش محتاجين المرايه دي كلها، في مرايات بيكون حجمها اصغر من كده تقدروا ان انتوا تجيبوها وتخلوها معاكم في شنطتكم في اي وقت حابين ان انتوا تظبطوا طرحتكم او تظبطوا شعركم. بجد هتفتحوها كده مش هتضطروا انكم تروحوا التويليت وهكذا. كمان لان في كليات زي عندي مثلا في الكليه التويليت ما كانش فيه مرايه تقريبا، فخلوا معاكم مرايه. كمان ضروري قوي في الشنطه بتاعتنا يكون فيها الباور بانك او الشاحن بتاعنا، بس بالذات الباور بانك لان مش دايما هتلاقوا في فيشه تقدروا تشحنوا فيها، فالباور بانك حلو جدا وهينقذكم. والسماعه عشان برضو تسالوا نفسكم في اوقات كتير لو انتوا قاعدين لوحدكم، او لو انتوا في مواصلات، او لو مثلا في محاضره عايزين تسمعوها مثلا تقدروا ان انتوا تسمعوها، فلازم يكون معاكم سماعه لانها هتفيدكم. وحاجه سبيشال بقى من الحاجات اللي فعلا ما بقدرش اتحرك من غيرها ولازم تكون معايا في الشنطه، وهي المصليه دي. بجد منقذه ليا بشكل كبير قوي، لان مش دايما هتلاقوا جامع تقدروا تصلوا فيه في الجامعه، فلو معاكم مصليه زي دي لو اخدتوا اي كورنر كده لنفسكم في اخر المدرج هتقدروا ان انتوا تصلوا. وبجد لو معاكم كمان اللي هو بيكون الخمار او الجيبه اللي بيكونوا زي كده في باكيت صغيره زي دي، بجد هتكون حلوه جدا وهتكون عمليه قوي، ولازم تكون في شنطتكم فعليا. ولازم طبعا يكون معانا المقلمه بتاعتنا او الاقلام اللي احنا بنستخدمها. انا عايزه اقول لكم ان المقلمه دي معايا من اول ما دخلت كليه، يعني كانت من الحاجات اللي انا اشتريتها
عشان وانا داخله الكليه يعني وكده، فتخيلوا عايشه معايا بقالها قد ايه. المقلمه دي بقى بيكون فيها اقلام، يعني اقلام جاف. حاولوا ان يكون معاكم اكتر من قلم. الاقلام الجاف وقلم سنون وقلم هايلايتر، او على حسب بقى لو انتوا عايزين قلمين. ولو انتوا من الناس اللي بتستسهل، لو عندكم قلم زي ده، طبعا شكله اطفالي قوي، لو عندكم قلم زي ده هينقذكم. وبس لازم يكون معاكم الاقلام بتاعتكم، وحاولوا تحطوها في مقلمه كده عشان ما تقعدش تضيع منكم، لان يعني الاقلام بتضيع بسهوله قوي في الكليه بجد يا جماعه. وانا عندي شنطه كده باخدها معايا برضو في شنطه الجامعه، او لو انا نازله عادي رايحه شغل او كده. الشنطه الصغنونه دي بيكون فيها الديودرانت بتاعي، لو انا هقعد وقت طويل بره لازم يكون معاكم الديودرانت بتاعكم. وباخد فيها الليبستيك والتنت او الليب جلوس والتنت. مش دايما بستخدم الشنطه دي، بس لو انا هقعد وقت طويل بره، او مثلا اتحرك من مكان لمكان، او ورايا مشوار بعد مثلا ما اخلص المحاضرات بتاعتي او كده، باخدها معايا عشان اظبط نفسي. هنيجي بقى دلوقتي لشنطة الطوارئ اللي بتكون موجودة معانا جوه شنطة الجامعة، واللي لازم فعلا ان هي تكون معانا على طول. دي شنطة الطوارئ بتاعتي صغنونة كده. هقول لكم بقى محتوياتها. اهم حاجة تكون موجودة فيها وهي الدبابيس. لو انت مش محجبة مهم قوي قوي ان يكون معاكي توكة وبنسة عشان هينقذوكي برضو، بس احنا كمحجبات الدبابيس مهم قوي ان هي تكون معانا. كمان شنطة الطوارئ دي لازم يكون فيها الادوية لو انتوا بقى ليكم ادوية معينة بتاخدوها، مثلا زي انا مثلا كده باخد القطرة بتاعة الضغط معايا في كل مكان. ويكون معانا مسكن لانه هينقذنا جدا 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 لو حسيتي باي ألم، يعني سواء صداع او مغص او كده. وبقى من الحاجات المهمة ان هي تكون معانا في شنطة الطوارئ اكياس التويلت. بجد مهم قوي قوي ان يكون معاكم اكياس التويلت دي، عشان لما تيجوا تدخلوا اي تويلت، ولو مثلا تويلت انتوا مش مرتاحين فيه او مقلقين، او تويلت مش انضف حاجه، تقدروا تستخدموها، عشان بجد هتنفعكم بشكل كبير قوي. وكمان شنطه الطوارئ بيكون فيها فوط صحيه او البادز بتاعت البنات. وانا بالنسبه لي برضو بحط فيها كمامه. معرفش ليه احنا بطلنا نلبس كمامات، بس لازم يكون معايا واحده في شنطه الطوارئ. ومهم قوي قوي في شنطه الطوارئ بتاعتنا ان احنا ناخد معانا ابره وخيط، عشان لو حصل اي موقف كده او كده هما فعلا هينقذونا بشكل كبير قوي. هقول لكم دلوقتي على شويه حاجات مش كل البنات هتلاقوها بتاخدها معاها، بس هتكون فعلا مهمه بالنسبه لكم لو اخدتوها وهتريحكم. انا نفسي بحب ان الحاجات دي تكون معايا في الشنطه عشان اكون مرتاحه. اولهم الليب بالم. الليب بالم بجد هتنقذك بشكل كبير قوي، لان بالذات ايام الشتاء في الكليه هتلاقي نفسك محتاجه ان انت ترطبي شفايفك اطول الوقت، فخديها معاكي. ومرطب للايد. مرطب الايد بجد انا من الناس اللي ما بعرفش اقعد وانا مرتاحه وانا ايدي مش مترطبه، فلازم ناخد مرطب الايد معانا برضو، هينقذك وهينفعك لو انتي زيي يعني. وكمان حاجه اخيره وهي صن بلوك. لو انتم مش بتحطوا ميك اب، او الميك اب بتاعكم بيكون خفيف، او تقدروا ان انتوا تجددوا الصن بلوك بتاعكم، فخدوه معاكم عشان تجددوه كل ساعتين، لان دي حاجه مهمه جدا عشان فعلا الصن بلوك بتاعك يكون ليه مفعول قوي. وبس كده يكون فيديو النهارده خلص. يا رب ان يكون الفيديو افادكم وعجبكم. لو في اي حاجه انتوا بتاخدوها معاكم في الجامعه بتشوفوا ان هي مهمه وعمليه وانا ما قلتهاش، تقدروا ان انتوا تكتبوها في الكومنتات عشان كلنا نستفيد. ما تنسوش انكم تعملوا لي لايك وتشتركوا في القناه وتعملوا لي فولو على انستجرام وتيك توك. ودلوقتي اقدر اقول لكم ربنا يحل ايامكم، اشوفكم دايما بتضحكوا. سلام.